واش الدراري، السلام عليكم، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديد. المهم الاخوان كيف العادة طلعت عند الحميمات، الاخوان يعني بداو الفريخات ديالنا يعني كيثيروا، وبالنسبة للزويجات كاملين عاودوا بيضوا. داكشي علاش درت هاد la vidéo، قلت نبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله. يعني بالنسبة للاخوان اللي تيتبعونا قلت ضروري نبارطاجي معكم هاد الفريخات. وبالنسبة للزويجات كاين بزاف تاع الدراري اللي تيقولوا لي ولعنا، وان شاء الله غنولعكم يعني في هاد la vidéo، غتكون توليعه خفيفة ظريفة ان شاء الله. المهم الدراري نتمنى غير يعني اللي تيتفرج في la vidéo يخلي مع هذاك ال like وشي commentaire زوين، وكثروا من les partages باش نرجعوا الصفحة ديالنا كيف كانت. وبالنسبة للاخوان يعني الفيديو ديال المسابقة راه التفاعل في داك la vidéo راه نقص ديال بصح. المهم اللي بغى المسابقة راه غتلقاو يعني ال lien ديال la vidéo في اول تعليق اولا في la description. ومرحبا بكم الدراري، خليو ليا في la vidéo نمرتكم يعني في commentaire، وخلي معاك like وبارطاجي la vidéo. المهم اللي ربح معنا ان شاء الله راه المهم راه غنعلنوا على الفائز اللي ربح معنا، مرحبا به، نصيفطوا ليه الامانة. المهم الدراري بقاو مع la vidéo. دابا غندخل السجنه غنوريكم دوك الفريخات. الفريخات اللهم بارك راه بداو كيطيروا الحمد لله. وبالنسبة للزويجات الله مبيضين. المهم بقاو مع la vidéo ما تمشيوش فين. اخوان ديالنا ها انتم كما كتشوفوا اللهم بارك. المهم الدراري الفريخات ديالنا راه بداو كيطيروا اللهم بارك. راه واحد يلا خرج ديال ال capuchon، راه هو الدراري راه بدا كيطير، بدا تياكل بوحدو اللهم بارك. وانتم الدراري كما كتشوفوا الحميمات ديالنا يلا كلشي اللهم بارك في commentaire. ومرحبا بكم الدراري. نتوما الاخوان راه واحد اخر ديال العنبر، ها انتم الدراري كما كتشوفوا فين هو، ها هو الدراري هاد الصغير هذا اللهم بارك حتى هو راه خرج من العش، والزويجه يعني عاودت بيضات اللهم بارك. هادشي اللي كان الدراري. المهم دابا غنوريكم الزويجات يعني اللي مبيضين. المهم نقلب الكاميرا وتشوفوا معايا الزويجات، بقاو مع la vidéo ما تمشيش فين. الاخوان ديالنا كما كتشوفوا معايا هذه هي الزويجة تاع ال capuchon، الزويجة الثانية اللهم بارك راه بيضات، راه قربوا يفقسوا ان شاء الله. المهم الدراري كما كتشاهدوا معايا الحميمات ديالنا اللهم بارك. المهم الدراري هذه الزويجة الثانية تاع ال capuchon، وهذا هو الفريخ اللي قلت لكم راه بدا كيطير اللهم بارك. انتم كما كتشاهدوا وهاد الزويجة راه بيضات اللهم بارك. هانتوما الاخوان راه البيض ديالها يعني الزويجة الكبيرة تاع ال capuchon هي هادي. المهم هي اللي فرخات لينا هاد الكابيتشوات اللي كتشوفوا معايا اللهم بارك. يعني هاد الزويجة تبارك الرحمن اللهم بارك هي اللي دارت لينا كامل يعني هاد الكابيتشوات اللهم بارك الدراري. والاخوان ديالنا الزويجة تاع العنبر حتى هي الدراري عاودت بيضات الفرخ ديالهم، راه شفتوه معايا في الاول تاع la vidéo راه بدا كيطير اللهم بارك. يعني وهي عاودت بيضات ان شاء الله، هذه واحد 3 ايام باش بيضات. المهم الدراري هادشي اللي كاين، دوما الزويجات اللي مبيضين. وهذه الدراري واحد الذكر هذا وهذا ولدو، يعني هادو حتى هما راه قراب يبيضوا يعني عاودوا البيض. وبالنسبة لهاد الفريخ حتى هو راه بدا كيطير اللهم بارك كما كتشوفوا، فريخ ديال العنبر اللهم بارك وزيد في ذلك يا رب. المهم الاخوان هادو هما الحميمات ديالنا. المهم الدراري نتمنى تفاعلوا مع الفيديوهات ديالنا، محتاجه الاخوان التفاعل ديالكم والله. الاخوان اللي تيتفرج في la vidéo يبارطاجي la vidéo وخلي معاه شي like وشي commentaire تحفيزي. اخوان مرحبا بكم عندنا في الصفحة، وان شاء الله راه المسابقة راه كيف قلت لكم اللي ربح معنا بغيت غير التفاعل في داك la vidéo. ومرحبا بكم الدراري. راه نتوما الاخوان الزويجة تاع النفاخ راه هو الذكر داك الكحل، وراه هي انتي واللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك يا رب. ها انتم الدراري كما كتشوفوا هادو هما الحميمات ديالنا، وهذه الزويجة تاع ال voyageur اللهم بارك. وها هو الفريخ ديالنا اللي قلت لكم الدراري ديال ال capuchon راه بدا كيطير اللهم بارك وزيد في ذلك. المهم الاخوان هذا هو la vidéo ديالنا، يعني توليعه خفيفة ظريفة. شفتوا معنا الحميمات يعني الزوجة تاع الطاوسي حتى هي راه قريبه تبيض. ها هو التكرا الدراري، وكما كتشوفوا الاخوان. السجنه موسخه ديال بصح. ان شاء الله غدا ان شاء الله نقي ليهم السجنه عاوتاني، نقيو هادشي. المهم اخوان هاد الايامات كيف قلت لكم ما مساليش، داكشي علاش اخوان غير نسالي ان شاء الله راه غنقاد هاد السجنه وغتولي سجنه زوينة. المهم غنبارطاجي معكم يعني اي حاجة كاينه راه غنبارطاجيها معكم. نتمنى غير هاد الدراري تعاونونا، التفاعل ديالكم والتشجيع ديالكم، هادشي اللي كاين، هادشي اللي بغيت منكم هاد الدراري. بغينا الاخوان التفاعل يطلع وطلع الصفحة، ومرحبا بكم. المهم اللي عنده اي تساؤل يخليه ليا في commentaire، ومرحبا بكم هاد الدراري. راه انتم الاخوان اللهم بارك، يعني العنبر ها واحد الكرطع الطوسي اللهم بارك. المهم انتم الاخوان كما كتشوفوا، وهذه الزوجة تاع ال voyageur. الاخوان هادشي اللي كاين، هذا هو la vidéo ديالنا، نخليكم نشوفكم عاوتاني في شي فيديو اخر. المهم مرحبا بكم، المهم نخليكم هاد الدراري، peace.